مساء الخير يا وطني عشاق اكسبريسو، تحياتي. اخبار اكسبريسو، الدق تما وما جاورهما، وشنو طاري وشنو كاين تما. تحياتي الحزم ويطاكي القجع، تحياتي للقجع. سمعتو. ويلي ويلي الوعدين يامي ساعة سينا فيش لاقينا، هايلي هايلي الوعد السلاطة يا جيناكم حبينا فيكم خليني نمشي نعذب ونجي رسمك جاني مش عيناني، هاي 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 الوعد السلاطة إذا في يوم يحيدوا الهموم أو الثلاثة. سير الدقسم السياسية الرياضية مع خوكم باتجو. الاحتفال الاحتفال دائما، الله يخلينا محتفلين، ولا تحية للأعداء البلاد اللي هكا. تحياتي حاجب الرباطي، تحياتي للأمة المغربية والشعب المغربي والأسد المغربي. الحركة من أجل التواصل والتربية على المواطنة لمغاربة العالم. الدقتم سيب. تحياتي الأمة القجاع قهار كابرانات. تحياتي اختي عايشة، تحياتي تحياتي المرأة الحديدية، تحياتي لك. قالوا لي وردي العود. غادي نقول لكم هذاك الشيء اللي في راسي. كاين بزاف الاخبار، بزاف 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 الاخبار، بزاف. غنقول لكم خلاصه اللي في راسي والاحداث ديال العالم وما يجرى مع خوكم بادجو. يا وردي العود. تحياتي اختي عايشه، تحياتي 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 اختي عايشه المرأة الوطنية القحة، تحياتي لك المرأة الحديدية، تحياتي كل المرأة الحديدية، وتحياتي للحركة وكل الرئيسات والمسؤولين والمندوبين من طنجة للقويرة. سي هي القعدة القعدة القعدة. سي تحياتي للقفطان المغربي. وندخلوا 2 3 4. تحياتي، نحترم كل الجمهور مع الشعار الوطني. بسم الله الرحمن الرحيم. تحياتي للمرأة المغربية الحديدية، تحياتي للمرأة في الجيش وفي الأمن وفي الداخلية وفي القوات الجوية والبحرية ومرأة البيت والطبيبات ملائكة البيضاء، وتحياتي للرجال ورجال النظافة والسكيورتي والمتجولون والمتجولات، وتحياتي للعسكر المغربي عبر الحدود. القوات المسلحة الملكية المغربية. الطقتم. تحياتي للأمن السيد الحموشي والقجع والهلالي والرقراقي وما جرى جورهما 23 عام. تحياتي عزوز الصغراني، تحياتي لك الرجل الوطني، تحياتي سي عزوز الصغراني الرجل الوطني القح. مرحبا بكم مع اخوكم بادجو. اول حاجة باش نبدا بنصيحة لاخواننا المغاربة اللي على الشواطئ، بالاخص كازا، عين دياب، عين السباع، النحلة، الزناتة، طماريس. اليامات كاين شي اضطرابات، كاين شي حاجة يعلمها الا الله في البحر. هذيك المرة شفنا المياه كتنقص، ودابا لا يعلم الغيب الا الله عز وجل. خلينا مش اللي كيشركوا بالله واللي كيبدا بحال هذيك اللبنانية بركة وتقدر، هذيك عرفناها راه مع المخابرات. مع انا شحال من حاجة كنقولها، انا شحال من حاجة راه كنهضر من 2020 حتى 2030، راه عبر اليوتيوب عندي راه كنخبي فيه بدون مصلحة ولا المهم هو نخبيو فيه الملفات ديالنا. حاسبنا هذاك اليوتيوب قابطه، ما كان عينيناش في الفلوس ولا هذا، عينينا في الدفاع عن الوطن والوحدة الوطنية. والحمد لله على كل حال، باش نشوفوا ولادنا وعيالاتنا وامهاتنا والشعب ديالنا في ضاحك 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 ضاحك، لا في الخدمة لا في العمل لا في النظافة. هادشي اللي كنلاحظوه دابا حنا الشعب المغربي، ما نهضروش على الغلاء، ما نهضروش على بزاف الحوايج، ما نهضروش على هذه مسائل شخصية ديالنا في المغرب. الحمد لله كنحلوها، اللهم لك الحمد، كنحلوها اللهم لك الحمد. ما كنحبوش شي واحد يتدخل، وهذه هي الملكية وهذه هي الدولة وهذه الحمد لله على كل حال. المهم كنثيقوا في ملكنا، كنثيقوا في الجيش ديالنا. فاش قلت لكم الدولة لو كانت خائنة، لو كانت خائنة 100% او 1000% ما تلقاش عسكري عبر الجنود عبر الصحراء المغربية، وان شاء الله الشرقية نشربوا فيها قهوة كحلة ان شاء الله باذن الله. جاية جاية جاية، وانا جايكم الهضرة باذن الله عز وجل. باش غادي نبداو كنحييو بالقجاع، نبداو بالكرة. الحمد لله الحدث العرس اللي شافوه المغاربة داخل، ولا المغاربة اللي جاو من اوروبا دوزوا ال vacances هنايا، والمغاربة اللي برا في امريكا، العرصاوي وما جاورهما الاصدقاء عبر العالم. مهم اللي دائما كتعرفوا الكره العالمية المغربية اللي طلعت top، هذا هو الامتياز. خليو بعد اعداء الله واعداء البلاد اللي ضد هذا النجاح، اللي ضد هذا النجاح ديال كره القدم المغربية. شحال علقوا شحال علقوا شحال علقوا شحال علقوا. علاش الجمهور خرج في كاس العالم قطر الركراكي وهذا او الدراري اللعابه الاسود منين جاو ما خرجوش الغلاء وكذا. كاين هنايا الذباب، وليدات فرنسا، وليدات الكابرانات هنايا. راك شفتوا الدليل نهار العيد ديال الامازيغ، راه شفتوهم هذوك ماشي امازيغ. راه قلت لكم الام ديالي امازيغيه، امغار معروفة الحمد لله، شرفه مولاي عبد الله امغار الحمد لله، السلالة. هذوك على عين الجدر شلح امازيغي حر، ويوسف بن تاشفين وكذا الاصل. والوالد راه قلت لكم راه بيضاوي، ولاد حدو كله وعاودوا الحمد لله. احنا عرب، احنا مسلمين، احنا كتهمنا هي الراية الوطنية، وكتهمنا دين واحد هو السنة، والدفاع عن السنة اللي محاربة عليه الماسونيه. وراك شفتوا شنو طاري، جيت ماكرون وجيت هذاك اللي راه كيقفقف مو هذاك راسو غادي يطير لا محالة لا محالة. هاد السيمانة تسمعوا اخبارو هذاك اللي فيه السويد ودولة السويد، راكم عرفتوا. غادي نبدا لكم من الفوق اخوتي، من السويد. دولة السويد راه ما غاديش تخسر المصالح ديالها، ما غاديش تخسر المصالح ديالها نهائيا مع الامارات، مع السعودية، مع الدول الاسلامية. تحياتي لاردوغان، تحياتي لاردوغان والشعب التركي المسلم والجندي، جنود العسكر ديالو على اسم الجيش المحمدي. تحياتي لاردوغان، هذا ربح ملي كينجح في القران الحمد لله. وبغينا دولة اسلامية، وبغينا الاسلام، اسلام السنة. خطيكم من هذوك الناس اللي كيقول لك راه علمانية، لا، هذا حزب قال أردوغان الحمد لله اللي صديق الأسد المغربي، اللي عندهم خطط. راكم شفتوا الخطة راه قالت ألمانيا. قوة اقليمية المغرب ان شاء الله، بحاله بحال تركيا. هو راه من زمان هذه الخطه، امبراطور مع الامبراطور. تركيا امبراطورية كتحترمنا من ايام عبد الكريم الخطابي وما جاورهما، ما دخلاتش للصحراء، ما كانت لا تندوف ولا حتى لعبه، ما دخلاتش للصحراء الشرقية ودخلوا للمغرب. الاحترام تمايا. على اي قلنا لكم القيصره تركيا باعتها لفرنسا، باعت الجزائر لفرنسا، وعلى اي القيصره معروفة وتم اتفاقية والى اخره. من هذيك الوقيته تركيا كتحترم المغرب والمغرب كيحترم تركيا، والمغرب معترف به عالميا الحمد لله، من ناحية اعتراف اول دولة بامريكا وما جاورهما منذ 12 سنة. التاريخ موروث عن ابا عن جد، عن السلالة حتى وصلت العلوية دابا راه 5 قرون دابا، والحمد لله حنا كنشوفوا الانجازات وكل شيء. ونرجع لكم للسويد اخوتي، اللهم لك، حنا ديما بخير الحمد لله، اللهم لك الحمد. رجع لكم السويد اخوتي، ما تخسرش المصالح ديالها، ما يمكنش تخسر المصالح ديالها باموال طائلة، اوروات طائلة، باش تتبع لي هذاك الجنس، هذاك الوحش على اي اللي ضد القران ولا ما عاد باغي يدير البوز ولا الله اعلم. والمشكلة اصله عراقي، دمه عربي عراقي. على اي الراس ديالو راه مطلوب، ولا محالة هاد السيمانة مع عراقيين نفسهم نيت راه ضده، شيعيين vrai نيت راه ضده، خلي الشيعة اللي ضد مكة وباغيين. على اي تحياتي لكل الشعب المسلم من القح للغيور على الوحدة الوطنية والقران والدين وارض ولاده الى اخره. جيت فرنسا خوتي، تحياتي عزوز الصغراني. المغرب يحترم الجميع الى من يمس بواحد. تحياتي خويا عزوز، تحياتي. اما فرنسا خوتي دابا كل ربع ساعة كتدخل طيارة المطار اللي عندهم كبير، قال لك بومدين ولا شنو هو، شابع سرق الزيت، شابع راه صوفيا راه فضحتهم، صوفيا بالعمان راه جراو عليها من تمايا، راه جراو عليها، جات وقيله بشي طيارة هنايا صافي راه دخلات عندهم البلاد، مع دخلات بدات كتضرب وكتقصف في القجع، ما بقى عندها حتى شي ملف، مع دخلات هنايا راه جراو عليها مع خوتها ومع الطبقة ديالها كحشوهم من فرنسا. راه كيجيبوا ما غاديش يبقى شي حراق ولا شي واحد عنده الوراق. هي هاد صوفيا هادي كتطبل من اخوات صوفيا طالوني اللي عندنا، حتى هي راه شدوها، راه دارت شي زبله تما في تركيا. على عين من غشانا فليس منا، هاد البلاد راه شريفه الحمد لله، اللي ما كيحباش ما كتحبش والديه، راه اللي درقها بخيط راه كتدرق هاد البلاد عندنا المغرب كتدرقوا بحيط، هذه معروفة، بلد الشرفة وبلد الدين وبلد الديانات وبلد مليون حافظه القران خاصكم تعرفوها، وبلد الاسياد وبلد على عين وبلد السنة وزائد الملك ديالنا. نعاود دائما نقولوها من 2019 حنا كنقولوها، اللهم لك الحمد. سلالة الرسول صلى الله عليه وسلم من سيدنا علي أمنا زهرة. تحياتي. وهادشي راه عبر اليوتيوب الخبايا راه كلشي شارح في هادشي، واللهم لك الحمد. راه داعت والناس عرفوا، وصلت القضية للعرب والخليج والمسائل وما جاورهم، اللهم لك الحمد. وهذا هو الدور ديالنا، وهذا هو الدور ديالنا. احنا ما كنشوفوش الدرع ولا كنشوفوا شي لعبه ولا هذا، عاد كاينين مراسلين، كاينين رجال مراسلات، كتاب، شعراء، قضاة، محامي، كاينين الحمد لله رجال الدولة. لولا رجال الدولة كره كلاونا كره الله لا محل كندير وقيله انا هذا ال live هذا. الحمد لله كاينين رجال الدولة من ابره للصاروخ. وتحياتي الرجل الاول اي البوسولي اللي يدي ونعنقو ايه الكابرانات، اي موتو بالسماليكنا ديالنا، خونا حبيبنا، نبوسو ليه ونعنقوه ونكسلو كاع نحكو ليه في الحمام والى اخره. صافي. على اي تحياتي الشعب الجزائري الحر، معروفين الطاهري وما جاورهما، اللي قالت لك صوفيا راه طالبه راسو مع شي شله، وربما على داك الشيء راه صيفطوها، وزائد هذاك الخطاب اللي قالت خراب كذا شي لعبه سجلوه عليها، راه خافت على راسها، خافت على جلدها، راه زادت في حالتها. المهم راه الطيارة خدامه ديال الجزائر من فرنسا، ماكرون راه حاطين ليه الملف اخوتي، خبر راه البارح. ما كنت غادي، ولكن كنت غادي ندير واحد live، ولكن الحمد لله. البارح راه حاطين الملف في الشونزيليزي ديال استقالة ماكرون، لا محالة. راه قلتها لكم في الفيديو السابق، قلت لكم ماكرون 4 ايام 5 ايام هاد السيمانة، الله يعاون. بالنسبة لاسبانيا مع المغرب زوينين بخير على خير الحمد لله. اسبانيا دابا ولات كدور في المجلس الاوروبي على داك الصيد البحري وكذا والى اخره. وحنايا راك عارفين النظارة السوداء ولا بيضاء، قهوة كحلة ولا بيضاء، قهوة كحلة ولا بيضاء، حنايا مع البيض. صافي حنايا ماشي نبقاو في هذاك اللون الرمادي، حنا مع البيض، حنا مع البيض. كنتي بيض معانا ومرحبا بك، كنتي قلبك كحل سير الله يعاونني يعاونك. والحمد لله المغرب فران وقاد بحومه، اللهم لك الحمد. والاسياد ديالو، الصناعيين ديالو، الاطباء ديالو، والشباب ديالو، اللهم لك الحمد. اللهم لك الحمد. وبنايات ديالو، بالطيران ديالو، والعرام ديالو، باللعابه ديالو، 23 سنة، 17 سنة، 16 سنة، اش بغيتو؟ الدريات، لابوات الاطلس، الاحتفالية، القجع، قهار كابرانات والديهم، قهرهم راو وكذا والى اخره. قهر ليا ثاني زائد المصريين، كنقول لكم واخا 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 اخواننا المغاربة، والله تحياتي لعادل امام، الكبير كبير والصغير صغير، الدق تما هذاك عزيز عليا عادل امام الزعيم. بدون راه قلت لكم شدوا السيسي ويقول لك تخلص الشركات وليتي لاباس عليك صافي، ركنوا. هو اللي مرضو، شكون اللي مرض عادل امام؟ السيسي. الفنانة صاحبي الفنان راه كيبغي يخرج بحال العصفور الا شديتيه في شي قفز. الفنان راه كيبغي يخرج يفضفض، كيبغي يخرج الكب ديالو هذاك الشيء كيخرجوه الى اخره. دابا زمطتي عطيتي كون عدمتي عادل امام وما تخليش هكا مسكين يمرض، عنده ما يخوي، عنده فائض بركان. تحياتي لعادل امام، تحياتي للشعب المصري والصحافة القح اللي معانا، اللي مع السيسي. تا هو راه كيدير هذوك الجنود ديالو الزيت من هنا وكذا بحال الكابرانات. البارح دار واحد المناورات والله العظيم الكابرانات تضحك عليهم الضحك. وهذيك المناورات هز وكنمشيو على شي la salle هنا ديال الكاراتي ولا ديال ال full contact، كيديروا شي استعراضات عالمية ولا حول ولا قوة الا بالله. والدريه هي اللي خارجه سبعة، تنجيبوا لك واحدة من درب مولاي شريف تجري على النص في الجزائر، لا حول ولا قوة. ترى مراة هادو حتى شو راه كنقول لكم فنيانين والله العظيم. شي ما كاينش عندنا حنا العيالات، وكتجي من الخدمة تلقاها كتبصلان ولا كتقبص وكتصايب بوله ولا كتسبغ ولا دارت شي تخربيقه، وحتى هما راه معكازه الرجال والله العظيم ما كيدوروا بوله، كنقولها لكم انا والله ما كيدوروا بوله. وزائد استعراض داروا الجليج، كيصحابوا الجليج راه السداسيه، وانت نعطيك برادات غادي تعمر، والله لا عمرتي مصري، وهي راه تعمر نقول لك دير السكر اتاي ولا ما يطلعش. ونفاس خاصكم تعرفوا، ونفاس ديال المحيط الاطلسي والبحر الابيض المتوسط، والدم مغربي، الدلاح ديالنا مغربي، راكم عرفتوه في العالم. البطاطا ديالنا، بصلتنا، لحمنا، راكم عرفتوا العالم كله، راه حنا خرجنا. وافريقيا وراه هما نيت الكابرانات، هما نيت كياخذوا سلعتنا من موريتانيا ومن تشاد ومن مالي. حقاش تحياتي الشيفوره عندنا الاصدقاء. تحياتي اختي عايشه، تحياتي. ندوزو اخوتي، خليتها لكم في اسبانيا. اسبانيا معانا بخير. الاتحاد الاوروبي كله استسلم السيد بوريطه والاسد المغربي الحنكه واستراتيجيه، اللهم لك الحمد. نحيدوا اسبانيا والاتحاد الاوروبي صافي تمام تمام. والاتحاد الاوروبي راه عطات الزمام. شكون هي الاتحاد الاوروبي؟ هي Germany، المانيا اللي مشى لها بوريطه. راك شفتوا السيدة لابسه، خاصكم تعرفوا اخوتي راه كل لباس له دور. هاد وزارة الخارجية surtout النساء، اللباس السماوي يعني الازرق، اللباس السماوي يعني الازرق يعني ما عارفاش اشنو غادي يقول شي وزير خارجية او لا، باش جاي، اش من ملف جاي به، اشنو غادي يقول. يعني كتكون كتوجه لواحد المفاجاة، اشنو يقول هذا العطاف هذا اللي قال لك الاكسجين، على اي العالم راه كله ضحك عليه. هي بداتها ما عرفتش الاكسجين، ولكن شوفوا مع بوريطه اش لابسه، لابسه ال couleur الجيرماني كتعني على الحب، couleur ماشي حب هذاك نمشيو الناس اللي موسخين يمشيو في هذاك الجانب، راه كتحب امك، كتحب لعاب، كتحب مغني مغنيه، حبا لله عز وجل. يعني الدولة كتحب الملك ديالنا وكتحب الشعب ديالها وكتحب بزاف الحوايج. والمانيا واحد القضية كنقول لكم، راه عندنا العائلة، عندنا كل شيء تما، عندنا الحمد لله. راه المانيين والشعب خرجنا، وهذا المانيا هي الشعب الوحيد اللي كنقول لكم بحالو بحال الروسي، الشعب الالماني والروسي، الشعب الروسي والالماني هادو عمليين، ما يغشوك، ما يكذبوا عليك، ما حتى شي حاجة. الشعب الروسي و surtout الالماني، كنهضر لكم وليدات هتلر، هاد الشعب هذا الالماني احسن شعب في اوروبا، احسن من الروسيين بالدرجات. هاد الشعب الالماني ما كيضحكوش ولكن عمليين، الماكينة الماكينة الماكينه، وقت الضحك ضحك، سهرات سهرات، وقت la fête ديالهم بيرة وكذا، شغلهم هذاك دينهم. ولكن وقت العمل عمل بالسويع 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 بالدقيقة. بهذا الناس لا في اي مجال، اللي هضرتي مع وزير تما كيقول لك كندير عملي، كتقول لي thank you mister فلان ولا ماتشي، كيقول لك انا كندير عملي، كندير العمل ديالي. وكذلك عندنا القجع، ملي كتقول لي شكرا القجع كتلاقى معاك كيقول لك انا كندير خدمتي. وكنتمنى كاع هاد الوزارة وكاع هاد الناس والجماعات، ولكن 100 درهم و 4000 خارجه علينا، الرشوة الرشوة الرشوه، في الاخر الشعب كيبدا يبكي في السبيطار، ما داوونا، السبيطار خاوي. ترى هذاك اللي مشى مع الشيشاوه ولا شنو راه صيفطو الملك، والله كون صيفطو الملك عمرو يدور تما. راك شفتو هذاك وزير الصحة، راك شفتو شو كون عام ما مشاش. راه شي كنقولها لكم، الاسد المغربي لولا هاد البلاد هادي ما فيهاش اسد مغربي، والله العظيم لا بقى شي واحد هنا من السلالة ديال الملكية ولا ولا ولا. وهذا الشيء كله راه كتشوفوا بوطزطاز في هولندا والريافه اللي شارياهم الكابرانات. هاد البلاد هادي راه خاص اشوفوا القفطان اخوتي داو ليكم، والقفطان لولا المغرب واليوتيوب ما كانش وزارة الثقافة نايضه لها تنضنا، وهذا والصحف وهذا عاش دار برقية وزير الثقافة ولا حل الوزارة الثقافة العالمية وكذا، عاش هما يحيدوا هذاك القفطان. كانوا يحشيو لينا كما حشاو، خداو لينا الراي خارج من منبع جزائري. اش بيك على بالك كلنا معاكم، راني ناس صحابي راه كلهم ولا اودي لا اله الا الله. العفو لله، داو الحريره، داو الباستيله، داو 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 داو. لولا الغيورين، لولا اليوتيوبرز والفيسبوكيين والوطنيين كره تلاونا كلشي. انتم كتشوفوا في الرياده، في الحريره، الزليج يا رسول الله، حتى شي التخربيق هذا. راه الناس راه حنا محدين مع السبيطار، وحنا علاش جينا في هاد الدولة هذا اللي دايرة بينا موريتانيا وتونس علاش جينا؟ كنا جينا في شي جزيرة ويدور بينا على الحوت، خلى طارق حجام خونا الطبيعة ونتمتعوا ونديروا لومبر عزازير اسيدي كاع. حنا مع حتى شوف هاد المعامل حشرنا الله، خلاها الحسن الثاني، المعامل حشرنا الله. شوفوا هاد الناس هادو، شوف ما بغاو يخدموا شعبهم، ما بغاو كيكلخوا شعبهم من اجل الكراسي، من اجل l'agenda ديال فرنسا، من ديال ماكرون، ديال الشيعية، ديال الحزب الشيوعي. نعلم الله الى يوم الدين كيخرجوا على امه. وهذه l'agenda كبيرة كتخدم. اما خوتي من جهة اوكرانيا راه هذيك القنطرة اللي يلا اعترف بها جينيسكي، اعترف بها راه هو اللي ضربها ديال القرن. والجنود اللي كانوا راه سلمهم، كان جينيسكي مشى عطى تركيا وسلمهم اردوغان، سلمهم جنود pilotes هادو واعرين، سلمهم الاوكرانيا. على اي اردوغان القوة هي اللي كاينه دابا، القوة اللي شاده ما غاديش يمكن يخسر معاه بوتين ولا شي حاجة. بالنسبة لروسيا خوتي، الرئيس بروجين ديال الفانغر راه ما كاينش في بيلاروس، والرئيس ديال بيلاروس راه كيهضر مع بوتين كيقول ليه راه باقي ما جاش. والقضية كيف كنقول لكم، روسيا هادشي اللي واصل غادي تقسم على جوج، حقاش الرئيس الفينغر حنا ما سوقناش مخابرات امريكية ولا كذا ولا داخلين في اوروبا ولا شي حاجة، بيعوا شرا، هذه الحرب خدعه، مصالح. اللي واصل راه روسيا غادي تقسم على جوج، او غادي تعدم، غادي تقتل هذاك بوتين. المهم اغلبية الشعب والعسكر راه مع هذا الرئيس ديال الفينغر. فريجين، والرئيس ديال فينغر راه ما بغاش يمشي لبيلاروس، قال لهم انا راه تما في هذيك المدينة اللي قريبه، هي الاولى اللي دخل ليها، مشات ليا سميتها راه قريبه لاوكرانيا، واستولى على 4 المدن، يعني استولى على مسافة واستولى على معت روستوف هذيك المدينة ولا شميتها، وهذيك المدينة هي اللي فيها القنابل النووية، ولكن الباليزه راه عند وزير الدفاع الروسي. بالنسبة للبريكس اخوتي، الرئيس الهندي جرالي على الكابران، قال اش عندهم؟ ما عندهم حتى لعبه، عندهم على الغاز، راك شفتوا هذاك الغاز غادي ينشف، ما كيف الحومه حتى شي لعبه. المهم راه 5 الدول مرشحين منهم الامارات، السعودية راه فت قلتها لكم، جنوب افريقيا اللي كتدعم الكابرانات راه ما عقلاتش عليهم، ما بغاتهمش، ما بوطاتش عليهم. تبون حاجة وحده اللي ربح، حاجة وحده اللي ربح هو هي الخسارة العالم، خسارة العالم واوروبا، وهذا اللي بالغباء ديالو مشى قال لهم انا كيصحابرو غادي عيد الغد اللي غادي يشونجيو الاورو وغادي يبدا يتعامل به بالبريكس، هذاك الشيء الكتروني وكذا كذا. هادشي راه oui انتو عندكم بعداش اللي قارين تما، عندكم نتوما ما عندكم حتى البطاقة، يلاه طلقتوها ديال اودي لا حول ديال الفلوس، حتى لا حول، يلاه روبيني تلصقوا كتجيبوا وزير الماء وزير الصحة وزير لا حول ولا قوة. هذه هي الدولة قال لك العظمى. على عين جراو عليهم البريكس، هذه تصرفيقه عظمى. زائد الرئيس السوري اكد ثاني على الصحراء المغربية، اللهم لك الحمد. الكابرانات بالنسبة للقبائل كنقول لكم راه تقبلات لهم دولة راه فرحات، راه كانت شي يومين هنا في المغرب. الحمد لله راه كيدرسوا واقيلا قنصليه كذا. على ايين هذه الاخبار اللي كنقول لكم اللي جاية، لا محالة غادي دار قنصليه القبائل، حقاش امريكا اعترفت بدولة القبائل، ولا اعترفت امريكا راه اعترفت بكل شيء. قال لك البوليخاريو تقرير مسار. على اي من جهة الازواط والطوارق، راه الفينجر هذاك فيرجين راه طلبوا شنقريحه ساعة فيرجين ويقمع ليا شنقريحه، قال لي انا لا علاقة ما بين مع الطوارق والازواط في هذه المشاكل ديالكم الداخلية، وهذه احنا لا علاقة بهذاك الشيء. هذه المسالة انا مع المغرب مزيان، وهذه المسالة كتضر، مسالة مدخل فيها حتى بوتين هذيك لعبه فين قربو. شوف انا ما غاديش تفهم لك ولا هما، راه قلتها لكم شحال هذه راه نسيبو ما واخد لي اختو ولا ما عرفتش، كنقولها لكم الله اعلم. هذه الحرب وخدعه اللي كنقول لكم انا، روسيا تقسم على جوج. هذه الاخبار اللي واصله، هذه الاخبار اللي واصله. على عين الجنرالات من كل جانب، الكابرانات من كل جانب كيتصرفقوا اعلاميا رياضيا، هذا باغيين يديروا اي حاجة باش يموهوا الشعب الكابراني، الشعب الجزائري لداخل عاق، واخا دوك المجلجين راه عاق اغلبية الشعب الجزائري ولا خارج الصف والحليب وكذا والقهره وهذاك الشيء والحمير وهذاك نفس العادة. وقال لك تبون عطى ما عاد شي 300 مليار ولا شنو لفلسطين. بلا ما نقولوا الهضرة، الصدقة للمقرب الاولى، وراك شفتهم كينبحوا في الاذاعات ديالهم وكذا، حنا زلطوا في العين، حنا دولة عظمى، حنا احسن سبيطار، حنا كذا، حنا هادي، حنا هادي قدام العالم. والساعة العالم راه كله اكتشف واحد النفاخه، نفاخه عامرة منفوخه بالبرد. شكون هما الكابرانات؟ لا يعول عليهم لا جيشا ولا هذا. والخبر ثاني اللي واصلنا خوتي، الرئيس بوتين دار مع واحد اتفاقية دارها مع تبون، حقاش وزير الدفاع ديالهم. الثقافة شنو غيديروا؟ الثقافية اول حاجة بداو باش شنو هي الثقافية، الجيش ديالهم 5 شهور غيتعلم الروسية. دابا ولاو كيقريو وبداو كيدخلوها المدارس الروسية بداو كيقريوها. هذا هو الخبر العاجل اللي وصلنا من عند الكابرانات. دابا بداو على المدارس، وهذا تبون هكا قال لهم، عطى امر قال لهم المدارس غتعاود تقري الروسية، والجنود دابا على 5 شهور خاصهم يكونوا كيهضروا بالروسيه. علاش؟ الخبر اللي وصلنا تبون باع الجنود الجزائريين ولا الشعب. السنيين وما جاورهم اللي ما عارفين والو غادي يمشيو يحاربوا ضد اوكرانيا. هادشي اللي كاين اللي وصلنا، وهذه هي ال story اللي وصلنا، هادشي اللي كاين. من ناحية موريتانيا والقرقارات وكذا، الحمد لله على كل حال، الهدوء الحمد لله، العسكر ديالنا شاد صواري، اللهم لك الحمد. الناس ديال الدرونات شادين، ما كاينش رحامين يما، الاراضي المحررة هانئه. الخبر اللي غنقول لكم مرة ثانيه، الطوموبيلات ديال اليونسكو راه كلهم دخلوا تحت الترقيم، يعني الصحراء مغربية، الغربية عاش الشرقية دابا راه ماشي كتدرس. بايدن اعلنها، غوتيريس عنوها، الشعب الخليجي والامارات كل شيء اعلن. وعلى هادشي دابا السؤال اللي غنقول لكم، واش راه كنقول لكم راه مصالح على اوروبا والعالم ما عارفين زعما هاد التاريخ هذا راه من زمان، الصحراء الشرقية المغربية ما عارفين زعما، ما عارفين زعما هادشي هذا. بشار وما جاورهما وتندوف وزيد وما جاورهما ما عارفين زعما هاد الحوايج هذا، عارفين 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 هما هاد الحوايج هادو، عارفين عارفين بالله راه المغرب والصحراء مغربية، وعارفين هذيك على اجدادنا ارضنا هذيك منذ زمان، حتى الارض السودان، حتى الواد السودان. ولكن هما اللي كيغبيو روسهم، اذكياء ولكن اغبياء، ولكن اذكياء، اذكياء ولكن اغبياء، ولكن هما اللي كيديروا هاد العراقيل، هما اللي كيديروا هاد البعد المسافة، وباش ما امكن باش يدخلوا لافريقيا واستنزافات وديو لها المعادن ديالها، وديو لها الذهب ديالها، وديو لها الفوسفات ديالها، وديو لها هادي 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 هادي. ولكن الحمد لله للاسد المغربي اللي دار سياسة، اللي خطب في داكار. الا كنتو رجعوا اللور شوية الذاكرة، هذيك السيليغان راه وزيره الخارجية ديال راه ثاني الكابرانات، بغا يجيبوا واحد الحباس يديروا تابع الكابرانات وماكرون في بلاصة الرئيس السيليغاني اللي قرا هنا وكل شيء هنا وعائلته هنا ومسائل هنا. والسيليغان حنا منذ زمان في عندك، كنت كنقول لكم السيليغان. وفي تونس مص على الحسن الثاني بوثيقه ادارية، هذيك هي الدولة الوحيدة لا خوف على تونس. شي راه رغم ذلك راه زعما يدخل شي واحد يدي لها ترابه ولا يفوت القياس، غندخلوا بالجيش. هذه مسيني عليها وقلتها ونعاود نقولها ومسؤول بهذه الهضرة. الجيش المغربي وباقي متحملوا الاسد المغربي، ومتحمل ثاني مستشار العالم على باه الله يرحمه اللي طلع ليا كاع الرؤى. عمركم شفتوا شي ملك ولا رئيس طلع ليا الرؤساء ديال العالم في كاميو فاش غيدفنوه يديو الضريح؟ هو الحسن الثاني ضرب بهم مسافات، ضرب بهم مسافات، عمر شي رئيس ضرب مسافة، ضرب بهم مسافات. الحب مستشار، كان اي واحد كيستاشرو، اي واحد اللي ما استاشروش كيخسر، اي واحد. وكذلك وارث سره جلاله الملك. وتحياتي للاسد المغربي الحسن الثالث وارث سر الاسد. والحمد لله رغم ذلك ضربته في الاسد، ضربته في الحموشي، الكابران، ولكن كنوجعوكم، كنوجعوكم، هذه معروفة، هذه كنوجعوكم. كون ما كنوجعوكمش ما غاديش تطلقوا على المراة وتخيبوا المراة المقدسات وما جاورهما. ولحد الان نتوما عندكم شفنجه، نتوما شفنجه، وحنا بزاف لا في الكره لا في الصناعة هربنا عليكم بالاف السنين الضوئية يا الكابرانات يا الكراغله، نعلكم الله الى يوم الدين. تحياتي لك اخويا، تحياتي ديما ولاد حدودي كله عاودوا. البارح ثاني اخوتي واحد الخبر اللي غنقول لكم، تندوف شعلات فيها العافية. اشنو طرات؟ سلاح مع البوليخاريو مع المنظومة ديال غالي هرب، ما عاد فين كاين دابا، ما كاينش، حقاش هذاك المساعد ديالو اللي تابع ليه راه حرقوا ليه الدار وكذا والى اخره. كانوا شدوا بن سلم، ما عرفت شنو هو، شي واحد بن سالم شي لعبه الى اخره، وشدوا العيالات والى اخره واحد الحزب. المهم على اي، قتلوا لهم شي بنت ولا شنو هو، طار عندهم الى في المدن. كنقول لكم المدن مقربله العوافي ليومنا هذا، اللي دابا اللي كاين نايضه قرطاس، نايضه كذا، الدمايات نايضه، لا اله الا الله محمد رسول الله. ما نعاودش لكم. اما من جهة الطوارق وكذا نايضه هي المقاومه، ما تخموش، الازواط والى اخره. وجيت مالي على قولة الله اكبر. تا مالي فيها. تحياتي اختي، تحياتي. الله يحل كل عقده بنات المغرب وعيالات المغرب وشباب المغرب على قولة الله أكبر. الله يحل لهم كل عقدة مسمومة أو من الساحرين أو من السحارة أو من الحسد أو العين. بغيت تفتح في هذه القولة ديال السماء مفتوحة. يا ربي آمين. اللهم احفظ جيشنا وأمتنا، اللهم ارحم أمواتنا، اللهم ارحم أموات المسلمين والمسلمات، اللهم اهدينا. اللهم قوينا على الأعداء، آمين يا رب العالمين. على اي خليتها لكم اخوتي في تندوف. تندوف راه شاعله فيها العافية مزيان، طوارق ما تخموش عليها، المقاومة الى اخره كيف قلت لكم. وغادي نختموا ان شاء الله، راك عرفتوا الاذان. الجزائر دابا بحال الطيطان، عرفتوا رحمهم الله دوك، راك عرفتوا الله عز وجل، عرفتي اش قال؟ ولو تكونوا في بروج مشيدة. يا واش عزراين دير النفاسات، دير البوطات ونزل في هذيك الالاف الاميال. هذه طبقت وبين قوسين من عند خوكم بادجو، ولو تكونوا في بروج مشيدة، تكونوا تحت الارض في الارض السابعة، اذا وصلتك الموت راه توصلك الموت، والرزق والموت راه مقادين، لا تقطع لك الرزق لا تقطع لك الموت. ولا اله الا الله محمد رسول الله. احنا مآمنين بالله عز وجل ومآمنين بالموت، والمؤمن مصاب، واللهم لك الحمد. وتقبل الله الصلاة على المؤمنين والمؤمنات، الله يجعلها رباح إن شاء الله في الجنة إن شاء الله. وتحياتي لكم من المنبر مع أخوكم بادجو. شكرا أختي عائشة المرأة الوطنية، عبد شكرا أخويا، شكرا الرجل الوطني القح. عايشة أختي مرة أخرى، شكرا أختي عايشة، شكرا. شكرا بزاف. يوسف خويا تحياتي، العلاوي تحياتي، تحياتي للأسرة العلوية. عزوز الصغراني خويا تحياتي، مرحبا. أبو محمد تحياتي لكم خويا، تحياتي، كنشكركم. تبعتونا وعطيتونا من وقتكم، وهذا ليس أمرا بل فضلا، وهادشي راه كله ليكم ماشي ديانا، وحسبوني راه من عائلتكم. وهاد القناة راه اللي كيطلع فيها راه من العائلة، ماشي من بحال هذوك المريقين اللي تابعين على اليوتيوب الفلوس ولا الله ما دير compte ولا شي حاجة ولا تخربيق. نشموا ليدينا نشبعوا الحمد لله. الحمد لله على كل حال، اللهم لك الحمد. وكنحيي الامة المغربية وكنحيي الاسود مرة اخرى واللبؤات اللي غادي يمثلوا كاس العالم. الحمد لله غزينا العالم، كاع الدراري ديالنا الاسود الكبار في اوروبا وهذا داو الكيسان، كاع اللي كيلعبوهم المرابط، شكون ثاني سفيان، شكون ثاني نصيري، شكون ثاني حمد الله مع فرقته دا الكيسان، كلشي تصور، النايف اكرد كلشي تصور بالكاس، خو نور الدين المرابط كلشي تصور بالكاس، البونو كلشي داو الالقاب. خاصكم تعرفوها، المغرب راه غزا العالم، كاع الدراري ديالو اللي كيلعبوا في l'équipe nationale راه حاملين الكاس. على عين المغرب الحمد لله كاع الفئات، الله نساء ورجال الحمد لله. وحتى كرة السلة اللي ضربنا البوليخاريو مع كدا قفل شوية الجزائريين في كرة السلة. على عين هذا خدمة الحمد لله، رغم الحاسدين كيقول لك راه تساطحنا في قطر وهذا ومع الركراكي وكذا والى اخره، ولكن بينا لهم هاد الدقيق، ها الدراري ديال 23 المدرب تبارك الله، ها الدراري ديال 17 عام، الدراري اللي تقصاو مع contre السينيغال خوتنا الحمد لله، الدريات الحمد لله اللي خداو اللقب في نيجيريا، اللي تأهلوا لكاس العالم، لعبوا واحد في الهند، في اي مجال، ماراثون، بقالي الحمد لله تحياتي ليه، ال boxe، اي مجال، الشطرنج، الطبخ، اي حاجة تحياتي لهم، صناعيا دراسيا الحمد لله على كل حال. هاد الشيء كله كيرجع للحسن الثاني الله يرحمه مسكين، قال لنا دار لنا طانقه في هذا اللي ما كيطيب عشاتو وما يصبن كساتو وما يكتب براتو موتو حسن ليه من حياته. الدقتم. تحياتي لكم خوتي وشكرا. الى كان شي وقيت مع العشاء ان شاء الله راه يمكن لي ندير ثاني شي جديد. مرحبا بكم. شكرا اختي، شكرا اخواني الوطنيين والوطنيات.